اهلا وسهلا فيكم بمقابل فيا دي بيبولي، هالشارع يلي بلشت فيه اول manifattura مازيراتي. نحن بساحة حلوة كتير، مجموعة من السيارات مثل ما شفتوا بالبداية موجودة هون. عندنا جديد، عندنا القديم. عم نطلع بوحده من الاجدد وهي الجيبلي ديزل. Yes، مازيراتي هالقد كبر ال range تبعها. رح نشوف اكيد سيارات قديمة مثل الميراك وغيرهم. هلا رح ننطلق من وسط مدينة بولونيا باتجاه الجبل ب ride صغير. Unfortunately عم تشتي، بس رح نحاول قد ما فينا نعيشكم الاجواء. مثل ما عم تشوفوا، it's Ghibli diesel, but it still drives like Maserati. مزبوط، هي محرك على المازوت، بس الشعور بداخلها بعده شعور مازيراتي. ال gearbox شوي بطيئه، ال reaction مختلفه، بس عندنا كثير torque. We have to live with the future. كله عم بيروح هيك، بورش راح بهاي ال direction، هيدا هو الترند. بعد في عنا السيارات السريعه، نشكر الله يعني انه بعد في عنا السيارات السريعة وسيارات البترول يلي هي dynamic اكثر بكثير و agile اكثر بكثير. بس مثل ما بورش راح على الديزل واكثر من الصانعين راحوا على ال hybrid، so مازيراتي بده يلحق الترند. هذا المستقبل، اقتصاد الوقود، تخفيض الكلفة على المالك، خاصة سيارات مثل جيبلي يلي هن معمولين ل niche جديدة وناس بدها مازيراتي ما تدفع كثير. ويا نكفي مشوارنا بالجبل التلياني مع المازيراتي جيبلي 2015 ديزل. شوفوا جمال بولونيا وشوارعها الضيقة والقناطر وكلها paved road. ومن مازيراتي جيبلي 2015 تعالوا نرجع سوا 46 سنة لورا ونشوف هالجيبلي كوبيه بلون ذهبي. انتقلنا على وحده من السيارات القديمة. اهلا وسهلا فيكم بالمازيراتي جيبلي طراز ال 69، 8 سلندر، سيارة coupe حلوة كثير. تعالوا نجربها سوا. اول شيء هون ما عندنا seat belt وكان مسموح بهذاك الوقت. معي صاحب هالسيارة. Gira, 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 gira. Roll, giù. Wait. Ok. La drizza subito. Di... Ah, ecco. Secondo? Sì. Un secondo. Ok. Eh? Diretto? Ecco, dritto. يعني مش احسن ظروف عم نسوق فيها بالشتاء بقلب بولونيا. كلاتش طري نسبيا، steering wheel من الخشب. شوفوا ال instruments هون، Veglia Borletti مع كل ال panel بال console. Carburatore? Sì, yes, carburatore. 4 carburatori, doppio corpo. Doppio corpo. Dell'Orto or Weber? No, Weber? Dell'Orto, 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 Dell'Orto. بتشوفوا بهالسيارة كل شيء قاسي، كل شيء رو. Che giro? عم يحكي حاله ما كيف بيفهم علي شو عم بقول، بس انه عم نجرب نتعاون قد ما فينا نحن. يا ما في seat belt، ال pedals قاسيين، steering wheel من الخشب، beautiful dashboard، وبعدنا بشوارع بولونيا بهالمازيراتي جيبلي 1969 رقمها 23576. عجبك هالفيديو؟ اعمل له like و share مباشرة، وإذا حابب تتابع كافة إنتاجات موتور شو اشترك على القناة هلأ، اضغط على subscribe.